السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم معايا في قناتي في فيديو جديد ووصفة جديدة. اليوم جبت لكم الوصفة تاع la soupe تاع العدس الأحمر. كما نعرفوا العدس الأحمر بزاف بزاف مليح l'anémie، اللي عندهم l'anémie راح نقول لكم كيفاش ديروه. هاد la soupe تاعنا راح نحتاج فيها البطاطا، حبة بطاطا تكون متوسطة، مغرف صغيرة تاع طوماطيس concentrée يعني طوماطيس مصبرة، نحتاج حبة بصل تكون صغيرة وزوج حبات تاع كروطة. هذا اللي نحتاجه. والمكون الأساسي هو العدس الأحمر. نحتاج واحد الكاس تاع لاتاي عدس أحمر، نحتاج كركب ونحتاج حرور وشوية كمون وبطبيعة الحال الملح. راح ندير هنا كلشي بارد في بارد. نجيب الطاجين تاعي ولا القدرة تاعك ولا اللي بغيتي ديري فيها، ديري كمية من الزيت، ما تكثريش الزيت، ديري كاع الخضرة اللي ذكرناها من قبل، وديري هذاك الكاس تاع لاتاي تاع العدس الاحمر. bien sûr كنت غسلته وقطرته من قبل. يعني شوفوا الخضرة اللي درتها، يعني غير حبه بطاطا، درنا نصف حبه طماطيس تكون صغيرة، درت مغرف صغيرة تاع طماطم مصبره، درت زوج حبات تاع كروطه، ودرت هذاك lentilles يا عفوا داك العدس الاحمر، الكركب، الحرور والكمون. la soupe هذه فيها بزاف فيتامينات مليحة، يعني تنفع. قلت لكم تاني العدس الاحمر فيه فوائد بزاف اللي عندهم l'anémie. يعني تقدروا كما نقولوا تجيبي عدس الاحمر تطحنيه وتخلطيه مع اليايورت وتاكليه، راه تنفعك بزاف. قلت لكم اللي عندها l'anémie yaourt لا ما يبغوش اليايورت قادرة ديرة في العسل تاع التمر اللي هو الرب تاع التمر، يعني معروف واللي ما عرفاش يقول العسل تاع التمر، راح تنفعك بزاف l'anémie. درت كلشي بارد في بارد، رحت درتهم يطيبوا ومرقت بالماء حامي كالعادة. هنا بعد ما طابت لي la soupe تاعي راح نميكسيها، نميكسي كلشي، ميكسي كلشي، راح تكون واجدة عندي، ما تاخذش بزاف وقت. يعني plus de ça بنينه، قلت لكم فيها فيتامينات بزاف. هنايا اللي تبغي تزيد هكا كيما نقولوا شوية فرماج ولا تخلطه معاها تميكسيه معاها تزيد، راح تزيدها بنه تاني. واللي ما بغاتش هكا كما انا درت. هذه هي la soupe تاعي راهي وجدت، بزاف بنينه وفيها فيتامينات بزاف. نتمنى تجربوها وشكرا حبيبتي على المتابعة.